السلام عليكم الدراري والبنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كي غادي؟ مع شي قرايه، مع شي خدمه، مع شي la salle، كلشي بخير؟ كما العادة الاخوان، فيديو جديد تتساوي تحدي جديد، والتحدي غيكون كالتالي: عندي فيديوهات هنا في ال PC ديالي، غادي نحاول نشوفهم ون réacter عليهم. سواء ضحكت غادي نخسر نقطه، الا ما ضحكت صافي غندوز عاوتاني نشوف la vidéo الثاني، وهي غادا حتى عندي ثلاثة ديال النقاط. الا خسرتهم كامل صافي غادي تحبس. كتبت الامتحان كامل في الطاولة وقالوا بدلوا القاع. انا شو دابا انا ما ضحكتش حتى سال الفيديو، فاش يسالي الفيديو المهم فهمتي بقيت حابس الضحك، راه واخا ضحكت راه ما ضحكتش. المهم انا دابا راه ما ضحكنيش الفيديو، راه ضحكتني حاجة واحدة اخرى حتى انا كنديرها داكشي باش تفكرت. المهم والله الا بصح هاد القضية هادي فاش كتكون داير نقله في الطاولة تيقول لك بدل القسم كدير لها صافي، ما بغيناش ننجحوا هاد ومن نقل انتقال. ما تنحرضش على النقيل، يا ربي سمحنا ولكن ما تنحرضش على النقيل. المهم ندوزو la vidéo الثاني. خويا مهدي لاباس ياك ما تبيع الطوموبيل؟ لا خويا، المدام شدات permis. عرفتي هاد la vidéo هذا بحال الوالد فاش انا شفت ال permis معايا تاني تندوز permis، ان شاء الله ما بقى لي والو، دعيو معايا ان شاء الله نديرو نضرب بكم شي دويره في شي فيديو يكون ناضي. المهم بحال هكا الوالد غيدير حتى هو يقول لك راه جديت في ال permis. لا الوالدة فهمتي، حتى انا ما يمكنليش نشد الطوموبيل ديال الوالد. ندوزو la vidéo الثالث. ما شفتش مزيان. شوف قال لك اسيدي هنا workout، زعما هنايا كاين ال sport، okay هنايا كاين القراية. والله حتى بصح هذا انا، والله حتى هذا انا. انايا شوف تقول لي الوليد نوض تقرا ولا شي حاجة ولا تيطيح في بالي القراية، تنقول اش صافي نمشي la salle حتى القراية تنأجلها، ولكن la salle ما خصكمش تأجلو. المهم هي صراحة خاصك تقرا وتريني، ولكن اللي فيه شي vice راه ما عنده ما يدير بحالي انا. الله يفول ماشي كيفاش الله يفول، دابا حيت راه هي ولات بليه بالرجل. الله يدومها، الله يدومها، الله يدومها. نعم بغيت نقول زعما الله يدومها بليه، حيت بليه زوينة. دابا هو راه الانسان يتبلى، هو من الاحسن يتبلى بشي حاجة اللي راه زوينة. هذه اصلا عندي دير ديك اللعيبة باش انه دير اتحرقوا. خبيب باز الجو. ايش كيدير ماشي؟ خسرت ما قدرتش، عاودت الفيديو وانا نضحك والله ما، ولكن راه كيدير ربي. نشوف كاين، نشوف الاخر الفيديو الخامس. اليدين نلمس بها، شنو وظيفة الأنف؟ ناري هرب لي، ما هي وظيفة الأنف؟ اليدين نلمس بها، شنو وظيفة الأنف؟ أيوة الأذنين، شو نسوي بها؟ أحسن خلدون. العينين. العينين. كويس. اسماعيل. اللسان شو نسوي به؟ نلحس بيه. ما كذبش، عنده الحق، عنده الحق. عادي انا ما ضحكتنيش بيتا. كندوز. انظر طريقة نزول الدرج دي. شوف تفرج حتى الاخر، okay باينة. بدل ما تنزل بالساعات هتنجز في دقائق. كل اللي عليك تحط رجلك الأولى بالوضعية الصح، ولما تحس انك ظابط الحركة زود سرعتك وشوف الفرق. دروج المدرسة كاين شي هاك مشى. ما ضحكت حتى سال الفيديو، فهمتي؟ ضحكت على راسك، ضحكت على الفيديو. دابا راه مشات ليا غير قليب واحد، قلب واحد اللي مشى لي، باقي ليا جوج. جنوني يا صاحبي. شوف سكيبيت عليه، هادي ما تضحكش هادي. okay هاد الفيديو ما تيضحكش. هادي اللي فهم عندك ركبتها. سير انت بيع وشري مع هاد بنادم، سير انت بيع وشري مع هاد بنادم. okay، شوف واش الله من الاول. هذه شريتها من عندك، ركبتها، شالي السطح، شالي ال deuxième، شالي انا نصوصي غنمشي انا، فهمت ولا لا؟ هذه حركت لي كلشي، راه غادي تبدلها ليا، لا سير، وغادي تخلص لي دوك البولات اللي تحرقوا ليا، البولات اللي تحرقوا. انا بعد ما غندير projet والوالد غادي نبيع لي شي حاجة خاسرة هو ما عندي ما ندير. ضحك دابا مشاو ليا جوج ديال القلوب، قال لي قلب واحد ونموت. صافي هذا ما خصنيش نضحك، لقاش الا ضحكت فهذا صافي الفيديوهات الاخرين ما غاديش تشوفوهم، خاصني صافي نسكت، هادشي اللي باقي خصني نسكت. آه ربي، داكشي اللي بان ليا حتى انا كنشوفو. نعاودو la vidéo من الاول. انا ما كيبان ليا كلينا في الحديد، كلينا في الحديد. والله ما كذب، تسال la vidéo، ما كذبش. الوليدة ديالك كتبقى عليك كل كل كل، راه العدس راه مزيان، راه فيه الحديد كدا، ها هو الحديد، الحديد هو هذا. الوليدة هذا هو اللي خصنا ناكلو، ما راه هذاك راه شنديرو به؟ تقول هاد الزين جاي من لامار عين زرقاء وخامة. داير مع 20 تلاقاو مع 6. انا زعما فهمت، زعما هو جالس كيدوش، راه حتى هكا كندير لواحد صاحبي الله يسمح ليا منه. الحمد لله باقيين ولاد الناس. هذا شفت هاد الدري صراحة. أنا آسف، ضربت السيارة، سامحني، هي 50 يورو. واحد صاحبي بعد ما غيشد permis، شوف شوف حتى الاخر. إيه لا عادي، ما في مشكلة، سامحتك سامحتك دنيا وآخرة، هات لنشوف. شتي راه باقيين ولاد الناس، نتوما كتقولوا ما باقيينش ولاد الناس، راه باقيين. شوف تبارك الله، ضرب له ضربه يا صغير، شوف تبارك الله عطاه 50 دولار. شنو 50 دولار؟ شنو دير لك في هذا الوقت؟ باقيين ولاد الناس صراحة. علاش ما جبتيش ليا العسل في الوقت؟ عندك عقوبه لي. عندهم نعم. علاش ما جبتي فاهم دابا ال plan دابا هذا اسئلة حيت قال لك غلب السبع، وهو راه صراحة ديك الاشاعات ماشي غلب السبع، راه ما شي plan. المهم حلقة السبع راه باقا هيبتو، فهمتي؟ السبع راه تيبقى سبع، ولكن عسيلة ما عادش قال لك واش كيبقى، فهمتي؟ بحال قلتي منافس عنيد، ولكن سميتو فهمتي ترفع له القبعة حيت لحقاش زعما قدر يواجه السبع، فهمتي؟ المهم هذا السبع، هنايا السبع وهنايا عسيلة. كنشوفوا la vidéo من الاول. علاش ما جبتيش ليا العسل في الوقت؟ عندك عقوبه اليوم. حملية تياكل الاخر العسل، تياكلو بالشهده ديالو، تياكلو بكلشي ليه، بالنحل، بكلشي. سيدي عسيله بالعقه، والله ما نبقى نعود ولا نتعطل. لا قلب واحد، المهم ما خسرت الصراحه، بقى قلب واحد، فهمتي؟ من اصل ثلاثة خسرت جوج، ضحكت خسرت جوج، والاخرين قدرت نحبس قدرت نحبس الضحك عليهم. المهم الاخوان، كان هذا هو الاخر ديال la vidéo. لا راه كان عجبكم la vidéo، علاش لا تخلي واحد commentaire تقولوا لي نعاود ندير لكم فيديو واحد اخر، فهمتي؟ ندير لكم عاوتاني فيديو واحد اخر ديال التحدي ديال تضحك تخسر. وكان هذا هو الاخر ديال la vidéo. داكشي علاش ما تنساش دير واحد ال like، دير واحد commentaire، تخلي معاك واحد follow، وتفعل الجرس باش يبدا يوصلك الفيديوهات الجايين ديالنا ان شاء الله. كان معكم يوسف، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.